السلام عليكم يا بنات، وحشتوني جدا جدا. النهارده بقى فيديو جديد مع بعض. طبعا النهارده هنعمل سوا كده روتين مسائي تشجيعي تحفيزي. هلبس وهنزل اشتري شويه حاجات كده بسيطه. طبعا انا اصلا كنت جايبه حاجات امبارح وعملت الغدا وعملنا كل حاجه، بس شويه تظبيطات كده في المطبخ هنعملها مع بعض، وهننزل نشوف هنجيب ايه. طبعا انا استغليت الفرصه الساعه دلوقتي 8. استغليت بقى طبعا الموقف كده واولادي نايمين، قلت انزل بقى منها ان انا اشم نفسي شويه، وفي نفس الوقت اشوف لو انا محتاجه حاجه، عايزه اجيب حاجه. الاول بقى حطي لايك للفيديو، لو اول مره تشوفي القناه انزلي وشاركي في القناه وفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا. طبعا هنا بقى نزلت وجيت جبت حبة حاجات كده بسيطة. جبت هنا ايموشن للتلاجة هنلزقه مع بعض، جبت حبة حاجات من السوبر ماركت، وجبت حبة حاجات من منظفات كده. عايزة اقول لكم ان انا هغسل برضو السجاد، جبت شامبو للسجاد وجبت ديتول باللافندر، ده برضو بيبقى ريحته حلوة جدا جدا. بس اهم حاجة تختاروا بتاع منظفات يبقى بيعمل الحاجات دي يعني بجودة كويسة، ما بيستخدمش بوتاص. هنا بقى جبت الشنطة الكيوتة دي، دي جايبة لي المشابك، وجبت بخور، وجبت حبة حاجات كده من الفرن. وخلاص كده بدي الحاجة بقى لسما، قلت لها يلا بينا بقى حولي لي الشنط على المطبخ. طبعا انا ما كنتش مستعدة اجيب حاجة، بس انا نزلت بهدف ان انا يعني عايزة اغير جو، اللي هو انا مش عارفة هجيب ايه. المهم جارتي كلمتني بقى، قالت لي انا جايه لك يا سما. فطبعا قلت لها خلاص تعالي يلا اقعدي معايا. فانا ايه النهارده هنعمل مع بعض كيكه، وهعمل شاي حلو قوي هتحبوه. هبدا بقى ان انا اظبط المطبخ كده يعني بحيث ان ايه يبقى متظبط ومتروق وكده، علشان ما ياخدش معايا وقت. الواحد بقى طبعا بعد ما بياكل وبيشرب بيتقل. طبعا هنا هبدأ ان انا ايه امسح التلاجة وايه وهنزل الكاسيت ده امسحه. طبعا في واحدة سألتني بتقول لي ايه يا سما، وانت بتقفي ليه يا سما؟ يعني بتقفي في بتطبخي ازاي؟ يعني انت بتطبخي ازاي والبوتاجاز بيبقى يعني بالمنظر ده والطريقة دي؟ فطبعا انا والله بطبخ. هو انا بصراحه ايه يعني مش متضايقه قوي يعني، بس هو انا متضايقه حبه بسيطه صغننه يعني، بس مش متضايقه قوي يعني من البوتاجاز. هو شكله حلو يعني. انا لما جبت الراجل يرفع المقاسات قال لي هو ده المكان المظبوط ليه، مش هينفع نلعب في اي مكان تاني. اللي هنقدر نلعب فيه ان انا هقصر الرخامه شويه، وانا عندي مكان اهو فاضي جنب التلاجة من ناحيه البار. فانا طبعا هدخل بقى التلاجة لحد البار، لكن انا مش هينفع ان انا عشان يعني عندي الرخامة طويلة، فطبعا مش هينفع هفتح باب التلاجة ازاي، فلازم اقصرها. فطبعا لما اجي بقى هعمل بقى كده، فان شاء الله يعني باذن الله. بس هبدا بقى احط بقى الايه الايموشن كده على على التلاجة. عايزه اقول لكم ان انا كنت عايزه اجيب ايموشن اللي هو المجسم ده، بس للاسف ما لقيتهوش، فلازم انزل عتبة ضرب البرابرة، يعني ان انا انزل اجيب الحاجات من هناك. في الحاجات هناك احسن واسعارها كويسة، وانا اصلا ما لقيتش الايموشن، فقلت ادلع التلاجة كده احط شوية الحاجات دي لحد ما ايه ما اجيب الايموشن اللي هو المجسم. بس كده. طبعا انا مسحت الحمد لله الكاسيت بتاعي كان عليه دهون وكده، فظبطت الدنيا دي كلها. فانا اصلا عايزه احط مفارش، بس قبل رمضان بقى نبدا بقى نحط مفارش ونظبط الدنيا بقى ونظبط المطبخ بتاعنا ان شاء الله. زي ما احنا شايفين كده هبدا بقى ايه هعمل كيكه. طبعا كيكه هعملها النهارده باليوسف، اللي هي الاكياس اللي هي التانج الصغيره دي. طبعا هنا جبت الخلاط بتاعي، هحط فيه كوباية سكر، وهجيب الكيس ده بتاع اليوسفي او اي طعم انت حباه، وهحطه في كوباية وهعاير بقى بالمية بالظبط كوباية زي ما احنا شايفين كده. واي بقى حاجات بقى من تحت كده يعني ايه بحيث ان انا انزل كل البودر بالمية. وهحط بعد كده نص كوباية من الزيت. وهحط برضو البيضتين. طبعا البيض بقى براحتك يعني، عايزة تحطي 3، عايزة تحطي 2، عايزة ممكن تحطي واحدة مفيش اي مشكلة.
وهحط طبعا رشة كده من الفانيليا، سواء بقى بودر او سايلة. انا عندي هنا سايلة. وده كله ده هضربه في الخلاط. شفتوا بقى كيكة سريعة جدا جدا. هبدأ بقى ان انا احط في الطبق بتاعي كده. بقى اعاير كوبايتين دقيق بنفس الكوباية اللي عايرت بيها، وعصير وزيت هي نفس الكوباية. طبعا هنا كوبايتين دقيق بس مش مليانين على اخرها، يعني الكوباية ما تبقاش مليانة. وهبدأ طبعا عندي المضرب السلك ده على طول مخلياه للدقيق. بحب انا ايه، انخل الدقيق بتاعي اطلع منه فراغات الهواء. وهحط برضو الكوباية التانية زي ما احنا شايفين كده، بصوا. وهبدأ بقى انخل بالطريقة دي كده. دي طريقة حلوة جدا جدا. وانا هحط بقى هنا رشة من الملح. كنت انا حطيت رشة من الملح. وهحط بقى معلقة من البيكنج باودر. بصوا معلقة حلوة كده. طبعا هبدأ بقى ان انا ايه، ادمجهم في بعض كويس جدا جدا زي ما احنا شايفين كده. وعندي بقى شوية من الشوكولاتة الشيبس، فقلت ايه احطهم بالمرة او يدوا بقى ايه شكل كده وطعم، وتبقى يعني تغيير. هجيب بقى الصينية بتاعتي. طبعا حطيت بطنتها بسمنة، وبعد كده هبطنها بقى بايه، بمعلقة من الدقيق كده، وزي ما احنا شايفين بالطريقة دي. تمام. انا الدقيق اللي يفضل بقى يعني ارموه، ما تحطوش تاني في نفس الدقيق. طبعا هبدأ بقى ان انا ايه، احط الكيكه بتاعتي كده في الصينيه، وهدخلها الفرن. طبعا بقى كده خلصنا الكيكه بتاعتنا وطلعناها من الفرن. طبعا هعمل معاكم شاي الكرك، بس الاول اوريكم بقى الكيكه. بصوا حلوه ازاي. بصوا بقى الشوكليت شيبس. على فكره انا قلبتها لقيت الشوكليت شيبس في القاع، فادت لي المنظر ده رهيبه والله. وطعمها تحفه جدا جدا، وحلوه قوي قوي قوي، وعجبتها على فكره. هبدأ بقى معاكم شاي الكرك. لكل الناس اللي بتحب الشاي، هيحب الطعم جدا جدا. عندي هنا عودين من القرنفل، وتلات فصوص حبهان. وعندي هنا معلقتين شاي. وطبعا السكر هيبقى حسب الرغبة. وعندي كوباية المية قصادها كوباية اللبن. طبعا عايزه اقول لكم الشاي ده طعمه رهيب جدا جدا. هي طبعا يعني ما كانتش، يعني كل ما بقول لها تعالى دوقك الشاي ده، طبعا هي تقعد تتريق عليا وتقولي لا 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 ماليش انا انا بحب كوبايه الشاي كده ملهاش ايه، احط قرنفل بقى بدل ما احط قرنفل في الاكل وحبهان في الشوربه هعمل كده. قلت لها لا طبعا. فقلت لها تعالي جربي. فهو اصلا في يعني مشهور في دول الخليج، فطعمه بصراحة جميل. طبعا هنا حطيت انا كوباية اللبن، يعني عقبال ما بيغلي اكون حاطة كوباية اللبن. طبعا انا جبت هنا بقى من النيش بتاعي. طبعا الحاجات اللي التحف اللي موجودة في النيش دي لازم نطلع منها وايه، ونستغل الظروف يعني. طبعا هنا طلعتهم غسلتهم وبنشفهم بمناديل المطبخ. وهبدأ بقى اظبط انا وهي القعدة بتاعتنا التمام. عقبال هي ما تيجي. طلعتهم بقى من نيش وغسلتهم وجبت مناديل مطبخ ومسحتهم بقى. هبدأ بقى ان انا ايه، احط الشاي بتاعي كده. هجيب بقى صفاية وهصفي بقى الشاي، بحيث ان قرنفل حبهان ما ينزلش ايه يضايق اللي هيشرب وكده. هبدأ طبعا بقى ان انا ايه، اقطع الكيك بتاعي. عايزه اقول لكم الكيك سهل وسريع واتعمل على طول بسرعه جدا جدا، والشاي طعمه رهيب. هبدا بقى ان انا ايه، اقطع بقى الكيك كده. بصوا بقى شكله عامل ازاي بجد. شويه الشوكليت شيبس نزلوا في القاع، فانا اصلا قلبت الكيكايه. فلما قلبت الكيكايه ادتني بقى ايه الشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا الكيكة من جوه لونها اصفر من التانج او الطعم اليوسفي، وطعمها حلوة جدا جدا جدا. بصوا حلوة ازاي، جميلة. هوضب بقى القعدة بتاعتنا دي. بصوا حتى قطعت كلها. بجد طعمها حلوة جدا. جيت اشرب بقى ايه يعني شوية من الشاي، لقيته سخن جدا جدا، فحطيته تاني بقى. ما قدرتش ان انا اشربه وهو سخن قوي كده. بس ادي عملنا كيكة سهلة وعملنا الشاي.
حاجة كده بسيطة. طبعا عايزة اقول لكم ان الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على 7 جار، فطبعا حتة ان احنا لازم نحب جيراننا ونهتم بيهم ونسأل عليهم. بصوا بقى، عايزة اقول لكم الكيكاية من قريب كده تتحدث عن نفسها، والشاي تحفة. خلصنا الحمد لله القعدة اللطيفة بتاعتنا انا وجارتي، وهي مشيت قررت ان انا افتح الضلفة. كل يوم كده استغل اطلع ضلفه واروق. طبعا الضلفه دي كانت مكركبه، كنت بحط فيها بقى البلاستيكات واي حاجه انا مش عايزاها. يعني هتلاقوا فيها معطر، سبرتايه، بطرمانات، اي حاجه. فطبعا انا قررت ان انا انضفها، اخف الزحم شويه او الزحمه شويه، واحط بس اللي هي علب التلاجة. وعندي شفاشق بتاعت رمضان، شفاشق كبيرة كده بلاستيكات برضو، دي بستخدمها في رمضان، صفايات مش عارف ايه. وفي حاجات كمان كنت جايباها وحطها ونسياها ان انا جايباها. طبعا هنا هبدأ ان انا احط الحاجات اللي انا بستخدمها في مطبخي، والحاجات اللي انا مش بستخدمها هاخدها اشيلها في شنطة او كرتونة واحط تحت السرير. طبعا تحت السرير ده لازم يبقى متنضف على طول، بحيث اي حاجة انتي مش عايزاها بتحطيها لما تيجي اوانها، ممكن تستخدميها تاني ممكن متستخدميهاش ايا كان يعني. هبدأ بقى ان انا اظبط الدنيا كده زي ما احنا شايفين. طبعا ده شفشق لسه هشوف الغطا بتاعه او اعمل له غطا يعني. لو هستخدمه تاني لسه هشوف هستخدمه تاني ولا مش هستخدمه. طبعا انا عندي بلاستيكات تاني، بس طبعا يعني هكتفي بس بدول، لان انا مش عايزه استخدم حاجات كتير او احط حاجات كتير في المطبخ. وكمان انا لسه يعني انا كمان انا لما فاكرين لما قلت لكم انا هغير المطبخ بتاعي. فانا لسه يعني انا جبت الراجل رفع المقاسات وخد لي المقاسات بتاعه المطبخ، بس لسه برضو مش عارفة اذا كنت هعمله دلوقتي ولا هعمله بعد رمضان لسه. فقلت برضو اظبطها كاحتياطي يعني. بس هبدأ بقى الحاجات اللي انا مش محتاجاها. بصوا دي بقى كنت جايباها ونسيها، القطعة بتاعت البيتزا دي. فطبعا هبدأ بقى ان انا اي حاجة مش محتاجاها، طبعا انا ما عنديش كراتين، هبدأ اخد كله بقى في شنطة كده واحطها طبعا تحت السرير، لو هستخدمها تاني لو مش هستخدمها هطلعها اي حاجة. وكده انا وسعت خليت الضلفة. عايزين بقى نعمل قبل رمضان بقى نستغل كده ان نطلع ضلفة ضلفة ونعملها، بحيث لما يجي علينا رمضان يبقى الدنيا متروقة وجميلة. طبعا طلعت هنا عود بخور من اللي انا كنت جايباه، وهبدأ بقى احط عود بخور. وكده انا خلصت الفيديو، يا رب الفيديو يكون عجبكم. باي باي.